Voilà, donc je reprends la troisième partie. En fait, avec une petite application sur la classification hiérarchique. Juste, je rappelle rapidement l'algorithme. Donc, la démarche qu'on va suivre. Il faut calculer ou adresser la matrice de distance, sélectionner la distance minimale, en fait, regrouper les individus en se basant sur la distance minimale. On va choisir la distance euclidienne et joindre ces individus dans le même groupe. Actualiser la matrice de distance et en fait, si je regroupe tous les individus dans le même ensemble, je m'arrête, sinon je répète le processus de mise à jour de la matrice de distance, sélection de la distance minimale en fait et regroupement. Voilà, donc c'est la démarche qu'on va suivre. L'application, on compte représenter 8 objets A, B, C, D, E, F, G, H sous la forme de 3 groupes notés groupe 1. Donc ici, c'est ce que juste j'ai pris l'exemple. Donc ici, on n'a pas besoin de spécifier le nombre de groupes, hein, puisque en fait, j'ai pris le même exemple de Camins. Donc le Camins, il exige qu'on choisit le cas. Ici, donc je rectifie. On compte représenter donc, le 8 objets en se basant sur deux critères X et Y, qui représentés dans le tableau suivant. On cherche à représenter le graphique, dresser la matrice de distance, utiliser la méthode hiérarchique, la méthode de classification et ascendante hiérarchique, classification ascendante hiérarchique, pour représenter le dendrogramme en se basant sur la méthode d'agrégation de saut minimum et interpréter le résultat. Donc, tout d'abord, on va commencer par la représentation graphique. Hein. On a déjà en fait représenté ce graphique et on peut peut-être détecter que le meilleur regroupement, c'est de regrouper sous forme de 3 groupes, d'après le graphique. Et on cherche à calculer la distance. Donc, je dois construire la matrice de distance. Et qu'est-ce que vous remarquez là dans la matrice de distance? La distance entre tous les points avec eux-mêmes, avec A, B, C, D, jusqu'à H, موجودين en ligne. هما بيدهم موجودين encore là. Étant donné les sur matrice symétrique ou diagonale نتاعها ce sont des zéros. Il n'y avait pas de la distance entre l'individu ou l'objet lui-même est égale à 0. واضح le calcul de distance euclidienne, donc il n'y avait pas un problème. On a juste là. Mais le A ou le B, moi je t'amène 2 moins 2 au carré plus 10 moins 5 au carré, je fais la racine. ونجم نستعمل la distance معناها نجم au carré. معناها bon عملت racine, mais je peux éviter le carré. J'utilise voilà plutôt j'évite la racine, j'utilise la distance au carré. OK, c'est bon, tu as là ta distance. La matrice de distance et elle est la distance minimale. أصغر من خاطر symétrique ولا البارتي inférieure ناحيتها. E avec C. فما قداش الفالور 1,4. 1,4. Voilà. Mais, donc, je cherche à regrouper avec le principe suivant. Bon, je cherche à noter ça. شنو قلنا احنا؟ قلنا يفي قداش فما 3 فالور مينيمال. Oui, 1,4 et هذه entre quoi et quoi? C'est E. Entre E et H. C, H, D. 1,4 لنا. F و C و E. فما واحدة أخرى. F و E. 4. إذا كان باهي باش نلمهم الكل ما نبقاش نعمل في 3 تابلو. معناها السي باش تمشي مع الأو والأو باش تمشي مع الإف. والدي باش تمشي مع الهاش. معناها شنو الجروبمون باش يصير؟
سي سي والأو سي والإف والأو والإف. مع بعضهم. صحيت كل او والاف مع بعض. هاي والاخرى جروب والدي الاخر شنو؟ والهاش دي مع والهاش. الدي والهاش باش يمشوا مع بعضهم. صحيت سي بون. شكون باش يقعدوا مع غير جروب اللي ما عندهمش الأ والبي بي سي صاي جي. الأو والإف مع بعضهم. ايوه وي ليش حاطين الأو والإف مع بعضهم؟ خاطر عندهم لا ديستانس مينيمال. إيه حتى الهاش معاهم. وين الهاش؟ هوني عندها الهاش مع الدي عاد. الهاش حطها مع الدي. خاطر السي والإف زوزو مع ال سي. فهمت كيفاش معناها؟ شوف واحدة هيك واحدة هيك واحدة هيك. فهمت كيفاش هذه ديستانس هذه يبيد على منا معناها ريالمون قداش؟ السي والاو قداش؟ سي هذه سي وهذه الاو والاو والاف هذه 1.4 صحيح ولا؟ وي وهذه 1.4. دو. اما الديستانس ما بين السي والاف تلقاها دوبل خاطر ديجا جايين على لينيه تقريبا حاجه كيما هكا. ما بين السي والاف بون هكا لقيناها دو بريسك. سي بون. هذوما فرد جروب ولا؟ والاخرين فرد جروب ولا دي والهاش ولا؟ وي. باهي دونك شنو نعمل انا؟ effacer voilà. Qu'est-ce que je vais trouver? شنو عملت regroupement انا توا؟ سي والأو والإف مع بعض. فوالا باهي. اسمعني والدي والهاش. باهي. والهاش. توا لازمني نكلكل الديستانس اللي ما بين الأ اغزر ما قلنا باش نستعمل برانسيب دو سو مينيموم ولا الأ هو الأ تمام. هذه الأ وما بين السي والأو والإف قداش الأ على السي؟ على السي ما باش نعمل كروازمون ولا؟ باش نكروازيهم الكل. الأ مع سي 8 48. والأ على الأو 707 والأ على الإف 721. قداش المينيموم بيناتهم؟ من 707 لنا نحط 7.07. توا الأ على الدي والهاش ترى اعطيني على الدي والهاش. 3.6 2.23 صحيح فوالا دونك واضح البرانسيب 3.6 2.23 دونك لنا الفو شوازير 2.20. الأ على الجي ديجا عندي حاضر هذه أ على الجي هاكي حاضر. تقعد كيما هي. il faut la garder comme elle est donc directement. On est d'accord. Voilà. Oui. Voilà. Mais et du fait لنا donc لنا سي بون كيفاش كلكلنا لي فالور هذوما. نفس الحكايه توا على البي على السي دونك لنا اذا كان جيسي دو فوار ترى اعطوني البي كل عاد على السي او اف CEF 608 على السي 5 et 4 اف قداش؟ 12 المينيموم سي 4.12 ومن بعد البي على الدي والهاش 4.24 و 4.47 على الدي والهاش هذه وي والاخرى 4.47 24 و 3.16 عندي ديجا البي على الجي هاني موجود. توا السي او اف على الدي هاش باش نكروازي انصامبل مع انصامبل. سي باش نكروازي السي مع الدي والهاش. سي استنى كروازي على الدي هكا باهي هكا 5 و 6.4. باش نحطهم هكا سو فورم. والاخرى قداش؟ 6.4. باهي توا الاو على الدي
0 ها 3,6 عادية واه باهي شنو الاخرى؟ الاو عادي والاو على الهاش قداش؟ 5 ها؟ 5 واه 5 وتوا بعد الاف الاف على الدي 4,12 والاف على الهاش 5,38 اللي هم موجودين في ريكتانجل ولا في كاري انا والمينيموم بيناتهم الكل 3,6 فوالا 3,6 دونك هنا il faut choisir 3,6 ها وي فهمنا كيفاش عملنا الكروازمون ونفس الحكايه جي على السي او اف جي على السي هاكا على السي وجي على الاو ها هيك على السي عملت على السي ومن بعد على الاو ومن بعد على الاف بيناتهم قداش تطلع 5,38 ثانية دونك حطينا 5,38 فوالا اوكي 5,38 والدي هاش على الجي كيكا سي بون دونك لنا جي على الدي وين هي على الدي وين هذه 7,21 وعلى الهاش قداش 5,38 ها كيكا 0 مش 0 لا ترى لحظه بركه باش نعمل الكروازمون ما بين الدي والجي قداش دي والجي دي 7,21 وتوا كروازمون الاخر شنو الهاش والجي الهاش 7,38 7 قداش 7,61 7,61 المينيموم تاعهم قداش 7 هذه 7,21 هيك ولا وي دونك هذه جدول كيكا هذه 7,21 وي 7,21 juste je corrige 7, شنو قلنا عليه 21 هذه 7 21 وي سي بون لنا كيفاش خدمنا به هو بيدو تابلو هذا اللي خرجنا منه تو اللي عملنا له الكالكول دونك لنا هو بيدو تابلو هذا باش نخرج منه باش نعاود نعمل منه ان اوتر جروبمون هيك هو بيدو باش نعاود نخرج منه دونك جو دوا فير لو ميم ريزونمون ناخذ مينيموم معناتها فوالا باهي دونك خليني جو هذاك الالوستراسيون تاع اللي عملتهم توا انا ديريكتومون لحظه برك سامحني اي فوالا باهي جيسي دو فوار دونك احنا شنو الريغروبمون اللي عملناه لنا خلي جيسي دو فوار حطيت في ال 1,4 السي مع الاو مع الاف هيك ولا وي وحطيت الدي مع الهاش فوالا فهمنا توا ce qu'on vient de faire donc هذه juste 7,61 هذه donc je la corrige 7, وهذه كتبناها بالغلط donc 61 c'est bon mais بعد الديستانس مينيمال اللي تجي بعد شنو قداش عندي 2,23 2,23 شكون باش 23 je ferai de même لان الكالكول نتاع لي ديستانس تنجموا بعد تكتبوا في عقلكم جوست هذه نعاود نصلحها اللي هي 7,61 21 7,21 ولنا 7,21 ومن بعد ماشي ايوه مش مع السي والاو والاف هي 7,21 معناتها هذيك السي وهذيك تقعد 5,38 نو
كي لنا احنا في التابلو الثاني. لنا احنا لنا بهيك 721 في أي. الديابو اللي بعد. ما بعد بين الجي جي والهاش والجروب دي والجي. هاش. اي إيه الجي في اي يعني الجي والجروب دي هاش. لا في التابلو الثاني الجي مع والجروب الدي هاش دخلت. نحات باهي دونك هذه قداش قعدت معناها هذه؟ 5 تقعد 5.38 هذه. 5,38. باهي باش نثبت دونك لنا في الديستانس. دونك لنا اش عندي؟ جيساي دو فوار توا باش نشيرش لا ديستانس ما بين الا دي هاش والبي. عندي الا دي والبي قداش؟ ادي وين هي دي هاش والبي. دي هاش والبي قداش؟ دي هاش والبي 4.24. 4. اي فوالا 4.24. ومن بعد نشوفوا الأ والبي والا والبي قداش؟ 5. مينيموم تاعهم 4.24. باهي توا باش نعمل ما بين الا ما بين الدي هاش والسي او اف. هكا عندي 3.6 وما بين ما بين الا والسي او اف 7.07. دونك المينيموم تاعهم 3.6. تو ما بين الا والجي 8.06. وما بين الدي هاش والجي 7.21. دونك لو مينيموم سي 7.21. تتبدل معناتها القوانين تتبدل. اي فوالا جوست جو ريكتيفي سا. انا هي باش تولي هذه تولي 7.21. سي بون. وي 7.21. والباقي دونك لنا البي والسي او اف هي ديجا عندنا وي 4.12 والبي والجي ديجا عندنا 3.16 والسي او اف والجي هي عندنا دونك 5.38. حد لنا سافا. ناخذ نفس التابلو هذا هو بيتو. دونك لنا جوست j'essaie de voir le graphique. Donc لنا شو عندي كوم جرافيك؟ شلون حط لنا احنا فوالا. من بعد شنو دخلنا احنا لنا في التابلو هذا؟ دخلنا الا دخلت مع دي هاش. وي دخلت مع دي هاش فوالا. اي جو كونتينيو كوم سا. هذه 7 ولات فوق 7.20. فوقانية وي 7.21. Voilà. J'essaie de le travailler de la même façon. ومن بعد هذا تابلو جي مع البي. Voilà. شنو هي الديستانس مينيمال؟ 3.16 3.16 فوالا. جي باش تدخل مع البي. جي والبي. فوالا جي باش تدخل مع البي. دونك شوف اللي عندي تابلو كيفاش هكا الجي دخلت مع البي. 3 جروب هكا. باهي فوالا. عندي الادي هاش على البي. ادي هاش على البي قداش؟ 4.24. ادي هاش على البي 7.21 جي. انا عندي هاش على البي وعلى الجي باش تقعد 4.24. وعندي ادي هاش على السي او اف. السي او اف 3.6 هكا ديجا عندي حاضره. وعندي البي لنا عندي سي او اف على البي. سي او اف على البي 12 وعندي السي او اف على الجي 5.38 باش تعطينا 4.12. فوالا. دونك لنا شنو الاوبيراسيون اللي صارت؟ سي كو البي دخلت مع الجي. مع الجي. حطوا بي مع الجي. فوالا دونك لنا جوست هذه الاكسبليكاسيون. البي دخلت مع الجي. في الاخر دونك شو عندي لنا؟
البي دخلت مع الجي كيف دونك لنا قبل هو ما الأ دي هاش شو يدخل مع السي او اف شنو هي الديستانس مينيمال 3.6 فوالا 3.6 دونك الA دي هاش تدخل مع السي او اف فوالا باش تلقاو مع بعضها الA دي هاش على البي جي قداش en termes de distance الA دي هاش على البي جي هي 4.24 والA دي هاش والسي او اف على البي جي 4.12 4,12. دونك لو مينيموم بيناتهم قداش 4.12 4.12 فوالا قعدت لي ديستانس بركه دونك لنا دونك لنا نربطو مع الأ دي دونك هاش لنا واش كمل لنا اي فوالا دونك لنا si je continue le raisonnement qu'est-ce que je vais trouver شنو قلنا شنو باش نربطوا لنا أ دي هاش مع السي او اف هيك انا ربطت وي Oui. هكا نصور الدندروغرام ومن بعد باش تلاقي اخر واحد باش يدخل بي جي باش تدخل مع الA دي هاش سي او اف باش تلاقوا كل فرد ريغروبمون باش تولي عندي حتى 10 ديستانس في وسط الماتريس شنو قلنا انه الكريتير داري هكا واضح فوالا دونك لنا ولاو كلهم فرد ريغروبمون اي دو فيت لنا اخر ريغروبمون باش يلم السي او اف دي الA دي هاش مع البي جي واضح الجرافيك وي فوالا دونك لنا هاكا جو في ريغروبي كوم يشد لي يشد لي فاش تحكي على البريباراسيون تاع الجرافيك ولا تحكي على هي معناتها الكل كيف باش ترسم لي تابلو بعد مانيويل اي دونك يبدا عندك لا ماتريس دو ديستانس تسهل الامور فهمت يعني كي يبدا عندك الماتريس دو ديستانس ماتريس دو ديستانس هي اللي تشد اليد مش الريبريزونطاسيون شوية تركيز مش برشا مش شوية اي بون il faut voir il faut voir ما تنساش هذه خدمه باوربوينت راهو تشد اليد اكثر من خدمه اليد l'illustration هيك نتاع الجرافيك هذايا هي الانيماسيون هي qui prend beaucoup de temps donc c'est bon هيك كومون عملنا كيفاش عملنا l'illustration Oui. باهي هكا خذيت اني بار اكزومبل انتم حسب رايكم انا ولا السو لو بلوز الفي اكثر ايكار سي او اف ذاك مع اصلا ليكار اللي قلنا عليه ما بين الجروب وجروب في الباساج معناها نقصد شوف منا لنا هو ليكار اللي صار هيك ولا قريب عندي لي فالور خلينا نشوف تقريبا 0.96 ومن بعد هيك كيك ولا؟ ايه وي ومن بعد انا ولي ليكار 3.06 هيك والكار نتاع البي مش وين؟ هذاك من البي حتى الاخر من البي حتى ال 4 معناها من 3.6 حتى ال 4.12 3.6 حتى 4.12 عملته هو مع البي والجي مع البي والجي بي والجي هذا هيك والاخر مش من 1.4 حتى ال هو dans tous les cas l'écart le plus élevé هو هذايا ولا هذيك اذا كان مش تحط لنا انت وهلا هيك هذايا مش البروميير هذاك لو سو لو بلوز الفي معناها الجروبمون تاعنا باش يكون لنا دروات باش نعمل ريالمون جو دو فير انا خذيت لا موين انا خذيت لا موين جو ريبريزونتي خذيت الموين اللي قال جمعت هذوما وعملت ليكس بار نتاعهم 1.4 بلس 2. سي بون معناها اذا كان بروجيتي لنا ديريكتومون جوري 4 جروب اذا كان نطلع الفوق شويه دونك بيتيتر جوري 3 جروب قلنا كي يبدا عندنا الكريتير دوار ça sera plus pratique hein Oui. لنا دونك لنا j'essaie de voir juste ce que je vais faire خذيت لا موين
وعملت projection de la moyenne. Oui. عملت la projection de la moyenne. Projeté la moyenne à le croisement numéro 1. Ça, le croisement numéro 1. Je vois les éléments que je vais prendre. C ou le F. Ou le groupe numéro 1. بعد زدت عملت projection. أعطتني T ou le H ou le A. Voilà. Comme ça, comme ça, comme ça. Donc, je vais trouver le groupe numéro 2. C'est bon. بعد كملت عملت كروزمون بون يعني طلعت لنا شويه معناها عملت كروزمون وعملت كزيكزاك شويه باش ما نخليش البي والجي عباره نجمو هكاك كمشي هي لنا جوست حبيت نقول لك بون حاولت ما نخليش كل اليمون في وسط جروب بي والجي خاطر السيناريو يولي يقولش عليهم دي زاوتلاير لنا اني طلعت اكسبري اما اني نورمالمون نطلع في البارير نتاع البروجيكسيون لنا باش نوريك جوست اللي طلعت شويه باش نبي وجيت حطوا فرد جروب باكزامبل مسيو نفترضوا عندنا مثلا واحد اخر مثلا زيت مع اللوطه شويه ومع البي مثلا بي والزيد مع بعضهم ونخلي جي وحده والا تخليه وحده خليه وحده اي اما لنا اكسبسيون جوست حبيت نحطهم فرد جروب برا ما حبيتش نحطهم في دي جروب سيباري. On est d'accord. Oui. لو كان استعملت الديستانس الكريتير دو وورد جوري دو تروفي دي جروب سيباري معناها بلو سيباري هيك من اللي عملته ني توا خاطر لنا استعملت الكريتير دو سو مينيموم وقلنا ماهوش هو لو بلو افيكاس اون تيرم براتيك. اوكي نعم وي الو اسمع فيك مسيو اش قلت لي راويه قلت لك مسيو بلو بيرتينون معناها كان عملنا نتاع وورد اي سي لي بلو بيرتينون في الكالكول فوالا مي اوكي دونك هذايا احنا اون ا فيو اون فيت دو ميثود الكامينز والميثود هيرارشيك اظن كل واحده فيها افونتاج et inconvénient. Le Camins, les points forts. Calcul rapide. Ça nous permet d'avoir un calcul rapide. Nous avons une diffusion. Le point faible, il faut fixer le cas a priori. Ou ça dépend des centroïdes initiaux. خاطر فما عندنا المشكلة minimum local. Classification ascendante hiérarchique. On n'a pas besoin de fixer le cas a priori. نشوف قداش عندي من croisement ونحسب le nombre de classes. Meilleure analyse et compréhension. معناها كي تعمل انت الجرافيك في وسط دندروغرام اللي plus lisible كي تراه هيك تنجم تقراه. Oui. Le point faible c'est que il est plus coûteux. Ça demande plus de coûts de calcul. Ou peut-être on peut pas faire des fusions. Le Camins, je peux le fusionner avec d'autres méthodes. Là, bon, هو فما اما الفلكسبيليتي نتاع الكامينز اللي بلو اوبسيرفابل. فهمت شنو نقصدها؟ معناها نجم نعمل اي سي بي كامينز اناليز كومبوزون برينسيبال ندخل مع كامينز. الكلاسيفيكاسيون هيرارشيك peut-être moins عندها moins capacité d'être fusionnée. On est d'accord? Oui. هذا لا كومباريزون ما بين شو قلنا احنا ما بين الكامينز والميثود هيرارشيك فوالا اسكو سي كلير هيك وي بي دونك هذه جوست une petite illustration de la méthode. Est-ce que vous avez des questions? Sinon est-ce que vous avez des questions à propos de ça? Clair. Non, ça va. Ça va, donc tout est clair. Donc, bien, l'exposé, il est bien détaillé. Oui. Oui. Donc, vous aurez besoin de quoi, en fait? Vous aurez besoin des enregistrements? Oui, monsieur. Donc, directement, donc, je vous envoie les enregistrements. Et normalement, demain, on commence les analyses en composantes principales. D'accord?